بخصوص هذا اللي راه داير ضجة، راهم يقولوا حاول اختطاف طفل بعلي منجلي قسنطينة. اختو تقول انه باباه بيشوف ولده وطليقته هي اللي دارت الفيلم، واليوم ظهر عم الطفل ينفي انه باباه. شوفوا الفيديو. السلام عليكم، معكم عم الطفل اللي يحبوا يخطفوه البارح في قسنطينة. حبيت نوضح القضية هذه للناس دركا، الصفحات راهي غير تنشر لدرجة وين ولات تقيس في العائلة، ما خلاوش الامن يخدموا خدمتهم. اولا السيد هذا اللي خطف الطفل ماشي باباه، وما عنده حتى علاقة به لا من قريب ولا من بعيد. ثاني حاجة تاع مختل عقليا ولا في عقله الله اعلم، الجهات المختصة اللي تحدد الحاجة هذه ماشي حنا. التدخل تاع المواطنين البارح يعطيهم الصحة، مواطنين تاع قسنطينة، انه التدخل كان سريع، وكون ما جاوش هما كان الطفل قادر يروح، ما كان يروح عادي. الصفحات راهي قاعدة تنشر في العكس دركا، راهي قاعدة تنشر وتقول باللي تعليقته ما نعرفوش، خبر لا اساس له من الصحة، لا اساس له من الصحة. هذا ولد خويا عنده 4 أولاد، الله يبارك. الاهل تاع الخاطف داروا فيديو وحطوا الاوراق باللي مختل عقليا وكذا، وحكاو حكايه باللي جاي يشوف زعما ولده في قسنطينه ولا في ميلا ولا حاجه كيما هاك، بصح ما مدوش الحقيقه وما مدوش صح. كان عليهم يقولوا الطفل وين جهه، اسمه كيفاه، بس كان هذا ولد خويا واسمه انيس. نتحداهم دركا، نتحداهم ونتحدى اي واحد انه يكون بنو اسمه انيس. قلنا لهم غدوه يخرج غدوه يصرحوا تاع الامن من عنده كي الجمهوريه يصرحوا واش كاين، هما لا، كل دقيقه يخرجوا بقصه، كل دقيقه بحكايه. بعد ردوا ناس قسنطينه ماشي عباد، ولاو يضربوا الناس، ولاو سي نورمال السي جاي يخطف طفل صغير عادي. تا درك يجيو يخطفوا لك ولد قدامك دوك الناس كامل تدخل روحها. وهذا اذا كان مريض ربي يشفيه، بصح المريض بلاصتو في السبيطار تلقاو شحال ولاد الناس. هذا هو الصح، وغدوه ان شاء الله يبان كلشي. ونتحدى العائله تاع السيد هذا اللي خطف، نتحداها دير فيديو. اصلا حاطين لي فوطو تاع بنو اللي حاطينها معاه في الفوطو، ماهوش هو اصلا اللي جا اللي حب يخطفو البارح، يعني قادر دوك نحط لا فوطو. تفاهه والله، الصفحات راهم تفاهه. والسلام عليكم.